اريد اوصل فد فكرة للحكومة العراقية المحترمه. اريد اوصل فكرة من خلال هذا التصوير. عمي، احنا اكو شر جاينا من ربع الجولاني وغير الجولاني، واحنا لحد الان جاهزين عده وعدد ضد اللي يطب على العراق ويدنس عرض العراق. جاهزين عده وعدد، والله نساء ورجال نطلع. والله احنا ما نتبرى من العراق، حتى لو فلشتوا بيوتنا احنا صاحبين غيره. العراق عراقنا، ما نتنازل عنه والله، وما نخلي الجولاني وربع الجولاني يدنسون شبر من العراق، ولا الكويت وغير الكويت ياخذون خور عبد الله. والله نعطي دماء، واذا ربعنا باعوه، خلينا نقول للكويت من خلال هذا التصوير، اذا ربعنا باعوه احنا ما متبرين من ربعنا الباعوه. ازواج وضحكوا عليكم ربعنا، انتم ازواج وضحكوا عليكم ربعنا. خلي يوصل هذا التصوير، الباعوكم خور عبد الله ضحكوا عليكم، ولد خوش اسلام الباعوكم ضحكوا عليكم. خور عبد الله ما نطي، خور عبد الله عراقي، والبي زود يدنس ارض العراق. احنا جاهزين، حتى الطفل نسلحه، حتى الطفل نسلحه. جاهزين عده وعدد على كل واحد يريد يدنس شبر من العراق. احنا ويا الحكومة ويا الحشد ويا المرجعية قلبا وقالبا. احسنت. عاش عاش العراق. عاش عاش العراق. يلا علاوي.